اشتريت ب 4000 شيكل مكياج من شانيل، ليه؟ عشان اجرب لكم اياه. مش هون المشكلة، المشكلة اني جربت لكم اياه وصورت فيديو كامل وطلع الفيديو بدون صوت. رح نجربهم بعدين. المهم تعال نبلش مع اول اشي اللي هو العطر. جبت هذا العطر، بصراحة مش عارفة ألفظ اسمه فبحطه هون. كثير حلو وريحته هيك ورد، بس بذكرني في روائح الكريمات تاعون ستي. ننتقل للمكياج. أول إشي العلب كلها فخمة. جبت ال Healthy Glow foundation، كثير متحمسة إني أجربه، عليه كثير hype. جبت كمان foundation هذا ال ultra ال flawless finish foundation، علي اليوم مش راح أعطي feedback غير لتني افرجيكم وانا استعملهم. كمان منتج كثير مشهور عندهم جبته، هذا ال sheer Healthy Glow. هاي التحفة الحلوة، وليكم احلى العلب. Healthy Glow sun kissed powder، هيته على هاي الجهة لكم احلى. جبت ال Healthy Glow sheer powder، هاي powder بس جبتها في لون غامق اللي تكون bronzer، كمان كثير حبيته، هيته على هاي الجهة. جبت powder blush بسطل، كمان حطيته اليوم، درجة 270. oh my God من احلى blushes. جبت ال long wear concealer، وهذا رح اخلي رايي عليه لما استعمله كمان مرة. بيشبه concealer NARS، بعرفش اذا هن قلدوا ولا NARS قلدوا. جبت قلم تخطيط، كمان استعملته اليوم، كثير طبيعي. اخر اشي جبت ال satin lipstick، وليك هو احلى. العلبة نفسها قزاز وكثير فخمة. جبت هذا اللون كثير طبيعي وحلو على الشفاف يعني، ومعه pouch اللي هو pouch مخصص للل lipstick نفسه. طلع لي هذا الجزدان هدية cute. هذول هن اللي اشتريتهم. بوعدكم اني ارجع اعمل كمان فيديو وانا اجرب المنتجات عشان احكي لكم اذا بسووا السعر ولا لا. Love you. Bye.